التالي فيها قدم، فها هنا 7 برمجناها. ها برمجنا الكلمة هي ولا لازم هاي ال enter. صح قبل ننزل. هسه مش برنامج جديد يعني. هنا البراكين مهبت من مضاجعها. ترى هسه بضيف واحد جديد، روح يعدل على الكمية هون. ها okay، اول اشي خلينا نضيف هذا ال enter لها. قلنا من هنا من key press F e dot key character، إذا كان يساوي يساوي 13. طبعا هاي كأنها بسوي أنا compare ترى، هيك كمان طرق من طرق طريقة ليه ما تخليها 13 لحالها؟ كل شيء بتحوله. خلي يا. بحاول 13 مرة هيك 13. يعني أنا ممكن أسوي زي هيك، ممكن أسوي زي هيك بمدينة بمدينة. Convert to كثير يعني اظن 4 ايام فيها المحاضرة كلها ست مرات. غني معاي. لا جلاد قال. انا؟ لا لا بقول بمدينة. طيب عرفتها كيف ولا لا؟ شفت كيف؟ اللهم اجعل خير. خير الله وجهك. الله ربي. okay هي 13. انا اياها ال calculator. هنا البراكين. okay هسه ال enter تروح تسوي add. شيء هذا بستري ليه بدك انت انا هذا دوت definition تروح تستري بيسألك هسه هون بدنا نروح نكمل على شغلنا. اذا false معنى ذلك نضيفها على شكل شيء جديد، else يعني موجودة. طيب موجودة، انا اول شغلة شو بدي اسويها؟ موجودة؟ يا ما لازم بده يعدل عليها. بدي اسأله عن ال quantity. يعني لاحظوا يا جماعة انه هون احنا ال quantity سألناه بالبداية إذا كانت الكمية اللي انت حاطها أكبر من الكمية الموجودة اللي نازلة بوقفك، صح؟ الآن في عندي أسلوب ثاني من أساليب إنه إذا كانت الكمية، برضه راح أسأله سؤال إنه نفس ال invoice دائما الكمية أنا بسأل عنها إذا كانت في invoice. okay معاي انتو ولا علي انتو؟ ما بدي انا حاسب كمية، هذا لازم اسأل عنها يعني مرة واحدة وخلاص. هون نشطب الكمية السؤال عنها من هون، نسأله هون إذا كانت الكمية مع ال label. okay هسه راح أسأله سؤال ثاني، إنه إذا كانت الكمية اللي أنا بدي أشتريها زايد، لاحظ هون بدي أحكي له sum هون int sum هون شو تساوي الكمية اللي بدي أخذها؟ تساوي هاي زايد الاشي الموجود اصلا بال data set اللي انت قبل شوي اشتريته. جيت اشتريت كمية هون نزلت. okay مثلا ثلاثة ثلاثة، لا نفس الكمية هون جبت واحدة ثانية بدي اضيفها كمان، لازم تنزل ستة. الآن هون في عندي سبعة، عشان أنا أسمح له ينزل كمان شو بحكي له؟ هذه الكمية هاي اللي هون زايد هاي أقل من هاي، إذا وصلوا أكبر بقول له وقف، ما بسمح له أنا إيش؟ يسوي. كيف فهمنا إنه في المرة الثانية؟ يا ما أنا هون طلع، أنا هون حكيت له على ال false، إذا ال found flag إذا equal false هاي الأول مرة، الأول مرة مش موجود، يا الأول مرة شيك لي بين هاي وهاي، إذا ثاني مرة إذا موجودة شيك لي بين هاي زايد هاي ما يكون أكبر من هاي. أليس كذلك؟ لا لا. سألنا بدلالة مش ال quantity صح؟ نعم؟ سألنا مش بدلالة ال quantity، هاي الدلالة صح؟ ال flag هذه إنه موجود أو غير موجود. الآن بدي أسأل هون data set invoice dot invoice dot rows، وش ال row؟ اللي هو ال index اللي احنا بحثنا عنه، تذكروا بال loop، هاي اسمه found product index ال i، شو اذا بلقاه بحفظه وش رقمه؟ ال index. وهنا اسم ال field الخاص في ايش؟ اسم ال field الخاص يا بال data invoice، اسم ال field تبع ال quantity، بيجي وين بحطه؟ بحطه هون، بس نسوي لها convert to integer. هاي هي. هنا هسه بجي بسأله إذا السم quantity أكبر من label quantity اللي أنت جايبه من ال database، فمعنى ذلك عرض لي إيش؟ الكمية المطلوبة غير متوفرة. إنه أنت صاير ماخذ ثلاث وهسه بدك تاخذ خمس، أنا ما في عندي غير سبع. okay؟ بسوي له مباشرة return. يا في حال، في حال، يا في حال انه لا انا خلص return، في حال انه لا مش اكبر، اذا خلص واصل شغلك. عملية مواصلة الشغل بدها تصير الى ايش؟ بدها تصير الى معرفة وين فقط تعديل على ال quantity وعلى ال sub price. ال quantity هي عرفتها انا، صرت انا جامعها اصلا، هيك هيك جامعها، يعني حبذا لو نجمعها هون مشان تشتغلنا شغلين بدل ما اعرفها انا مرة ثانية واسويها مرة ثانية، صح ولا لا؟ لانه حكينا قلنا ال C sharp اذا المتغير انا معرفه هون، هي جوا هيك على افتراض، اذا جيت هون اطلبه ما بيجيني. معي انتو؟ لذلك بدي اعرفه قبل ال if بحيث انه استخدمه جوا ال if واستخدمه برا ال if. okay. الان شو اسوي له؟ احكي له عرف لي متغير هاي double سميه sub price، وايش يساوي؟ يساوي convert to double لشو؟ لل يا ال quantity، انا لا ما بدي اياه ال quantity هون. okay بدي اياه يكون ايش؟ sum quantity ضرب السعر. هيك انا هذول الثنتين اللي بدي اغيرهم هي مجهزات معي. هسه لم يبقى لدي شيء الا ان اعدل عليه. okay لنقل ذلك لاننا نريد ان نعمل التالي. بدي اعدل على ال quantity، ال quantity تساوي sum quantity، ما بدي هاي الحركة بتزبط. بدي اعدل على ال sub price، هاي ال sub price. نفذ. Two character، two char. Okay، admin. والفاتورة. لاحظوا معي هون، يا بس السعر ترى ما راح على سعر الفرع يا اخينا في الله. روح العب هون، هذه غلطة. طب ما انا كنت اقول لك قبل تضرب ال quantity في سعر تقول ما في داعي يعني. لا لا، الضرب صح، بس انا هون ال sub price، لا انا جايب هذا غلط، اسم ال field. انا جايب pro price، لازم اجي pro sub price. عرفت كيف؟ يعني هسه لو انفذ admin admin 200 الفواتير. Enter. شفت كيف؟ طبعا هاي بالباركود بتكون مريحة كثير، انه خلص ما له علاقة عن الباركود، بصير اعطيك قطع على نفس الكذا بتنزل معاي بشكل مريح، يعني شو ما ظليت ساحب انت ما له اي علاقة. Okay، what else؟ بدنا نعرف رقم الفاتورة، بدنا نعرف رقم الفاتورة. طبعا احنا لم نبرمج له من قبل، نبرمج له الآن. لاحظوا الفاتورة بالذات بدها تأني، بدها تأني فعلا حتى تشتغل نظام فاتورة كامل. Okay، لماذا private في رقم فاتورة هنا invoice. هذا قاعد اناقش وشو function. Yes. اخر فاتورة لازم ترقم فيها، يعني اخر فاتورة زائد واحد. Okay، string equal equal select star from شو؟ Database. عن database لحتى ما راح دي مسميتها عندك جهة على هاي بجوز لخبطة. انتم هسه مبدئيا حاولوا تشتغلوا نفس حتى المسميات اللي انا شغال فيها عشان ما تواجهكم مشاكل. إذا هون بال invoice from invoice. ليش وانت لا بصير عندك خلط. اول شيء اشتغلت على كيفك، بعدين فجأة انه تشتغلي انت تسمي نفس المسميات تبعتك يكون على البرنامج. فهمت كيف؟ تصير تخلط بين الشيء اللي انت فكرتي فيه والشيء اللي انا اشتغلته. يعني هو انت هسه ال data set عرفتيها نفس نفس اللي احنا عرفناها. Data set. هلا اول شيء بديت شطبت هاي بتقول ما لازم تشتغل. لا عادي. يعني انا ما هو بنشئ البرنامج نفسه اول ما تبلش البرنامج. اكيد اكيد. ها هنا نسوي max as info max. Okay، هنا بحكي له max زايد واحد. شو يعني الحكي هذا؟ يا بس احنا عندنا مشكلة هون، قلنا الترقيم، ترقيم ينبغي ان يكون كيف؟ الفاتورة وال type، أليس كذلك؟ يا إذا هون لازم أسوي له where كمان، لازم أسوي له where، إذا where invoice type equal وشو؟ invoice type، يا invoice flag. رأيتم ذلك؟ هسه بحكي له data set ds equal new data set، هنا SQL data adapter main class CLS equal main class، هنا string m equal CLS dot return data SQL dot يا إياد ما تحط reference، تحط اسم ال data set بعدين DS، ما تختصر هيك ليش؟ كيف اختصر يعني ما اكتب reference؟ لا لازم اكتب reference ما تحط اسم ال data set مرات. مرات احط اسم data set الكبيرة. ما هو لاحظ انت عندك ترى مشكلة حتى في البرنامج، كنت بال return data انا معرفة هنا as data set هذا ال function بالذات. اقول هاي غيرت انا اخر شيء يعني. عشان هيك data set انا بسوي DS، لكن هنا return تمارا data set بكتب اسم ال data set حسب ال function اللي انا بدي اروح عليه. okay، الان انا في عندي توقع اللي هم توقعين، اذا كان في عندي data اصلا في ال database راح يجيب لي اياهم بدون اي مشاكل، راح يجيب لي اياها من دون اي مشاكل. فاهمين علي شو بقصد عنه؟ اذا ما كان في data راح يرجع لي مشكلة، يعني كانه بحكي لي انت قاعد تدور على شيء مش موجود، انا برجع لك من لذلك بدي اسوي كيف؟ try catch. هون بحكي له return ds convert to int ds to sub 0 equals sub 0 sub 0. إذا صار catch رجع لي return 1 من أول فاتورة. هسا نسوي run، ما استدعيناه. هذا ال function يستدعى مرة واحدة فقط في عملية ال load لمين؟ للفاتورة. أول مرة في ال loading جيب لي إياه لنرى. تحدد له وين؟ ها؟ وين تسوي له؟ yes نعم، thank you. إذا هون txt invoice id dot text تساوي هاي dot to string. لاحظوا يا اخوان حتى ال function كاني بعاملته كانه object، رجع ال function وراجع منها حوله to string. سوري خالد. عبانا وشو؟ أول فاتورة، عبانا أول فاتورة. الآن بإمكاني أشتغل بالشغل الطبيعي الثاني. هيك هذا جاهز. يا صراحة شو هاي؟ لا لا، هي بقول لك شغله. ليش؟ هسه انا user ماشي، جيت على البرنامج، اذا انت ما شرحت لي ولا تكس، انا المفروض البرنامج يكون user friendly، انا اكون عارف مبين. بس خالد انا انت كيف انت بفهم انت, انه انت, بنفس يمين؟ انت خليك معي. لا انا بدي احكي لك هالشغلة. انت هون مش website بده يجيك حي الله واحد من الشارع يشتغل عليه. صح، بدك انا بدي ابيع لانسان، انا بدي ابيعه لانسان، بدي افهمه كيف يستعمل البرنامج، بعدين البرنامج بامكانه يستخدمه طالب ان شاء الله بالتوجيه. بس انا بهمني شغله واحدة، الشركة اللي بتعاقد معها انه افهمه مين الشخص اللي بده يشتغل عليه فلان فلان. فهمت كيف؟ يعني بحس انه هي double click، هي هي بحس انه double click والكبس اليمين لل edit. لا لا لا، خليك معي خالد. كيف يمين يطلع لك تعديل بيانات؟ خالد انت في ناس كثير، في ناس كثير يجي يقول لك هاي طلع صلاح جابت لي نفس اغلاق، تمارا هي جابت لي نفس الفكرة، double click جابت لي نفس الفكرة، شايف كيف؟ نقل جابت لي نفس الفكرة، امشي تصلني للفكرة نفسها. تتصل بأي طريقة. الآن هو تعرف، أنا حتى زبونك أنا راح أشرح له هاي الشاشة كيف يتعامل معها، لأن هو بس يأخذ عليك خلاص، يأخذ إنه أنت فكرة برامجك هيك هيك شغالة. هذا user friendly، إنه أنت تعطيه أكثر من وسيلة إنه يصل لهدفه. فهمت علي؟ بهمه بالأول والآخر أنت تنظر للشخص إنه أنا خلاص بقعد معاه أسبوع زمان أو 3 أيام، بفهمه القضية كامل كيف يستخدم البرنامج، بعدين خلاص بيسلك، هو بيسلك لحاله. يعني أنا مش مضطر إنه أفهم العالم كلها كيف تشتغل. كيف تدخل على Linux؟ بتعرف ال user friendly مش user friendly. Okay. Now هسه مكونات الفاتورة جاهزة، رقم فاتورة والتاريخ والعميل والمنتج نزل تحت. Okay، شو ضل علينا؟ يا بعدين بظبط لنا report. يا هو الأصل فعلا كلامهم صح، لازم يطلع الفاتورة على الطباعة. عارف ليش؟ لأنه أنا بدي أمشي بالتسلسل هذا. افرض إنه أنا بدي أطبعها عشان أشوفها قبل لا أخزنها. قبل لا أخزنها. إذا لنذهب معا سويا لكي نطبع فاتورة، وهذه.